طلاب ميدل 3 أهلا بيكم مع فيديو جديد من فيديوهاتنا. فيديو النهاردة بيتكلم عن هنحل أسئلة التراكمي اللي موجودة في كتاب الامتحانات بتاع المعاصر اللي موجودة في الجومتري. تمام، هنبدأ امتحان افتح كتابك وهنبدأ نحل مع بعض سؤال سؤال من أسئلة التراكمي. يلا بينا نبدأ. هنبدأ مع أول امتحان، يلا بينا. أول سؤال هيقابلنا على التراكمي السؤال التالت بيقول ايه بقى؟ The measure of exterior angle of equilateral triangle equal what؟ لو أنا عندي equilateral triangle all the sides are equal، فيبقى كل angle بكام؟ ب60. يبقى ال exterior angle دي بكام؟ 180 minus 60. يبقى 180 minus 60 equal كام؟ 120. يبقى the measure of exterior angle of equilateral triangle equal 100. لسه مع بعض في أول exam. تاني سؤال تراكمي هنا سؤال number 4 وفي سؤال number 6. If triangle ABC congruent with triangle XYZ, then AB equal what؟ ال AB equal مين؟ ال AB equal ال XY. ال XY فين ال XY؟ هي دي الأنسر. The angle whose measure 30 supplement angle of measure what؟ supplementary angle two angles اللي their sum equal 180. two angles دول اسمهم supplementary. ليه؟ their sum equal 180. يبقى supplementary بنعمل minus من كام؟ من 180. أما الcomplementary بنعمل minus من كام؟ من 90. يبقى supplementary بتاعت الانجل 30 هنقول ايه؟ 180 minus 30 equal 150 degree. هنيجي لموديل الإكزام 2 كايرو جيزة جفرنيت. هنبدأ مع أول سؤال تراكمي في الإكزام دوت. أول سؤال the perimeter of the figure equal what؟ أولا اللاين ده ب4. تمام، كلنا شايفين اللاين اللي ب4. طيب في اللاين 4 ده قصاده اللاين ده واللاين ده، صح كده ولا لأ؟ خلاص، اللي احنا رسمناهم دول اللاين ده واللاين ده هما كمان. لو احنا جيت رسمت ده جنب ده، مش هو ده قده اللي هو ده؟ يبقى اللاين ده بلس اللاين ده بكام؟ ب4. تمام، يبقى اللاين ده واللاين ده بكام؟ ب4. خلاص. طيب اللاين ده واللاين ده الاتنين دول على بعض بكام؟ قد ده، مش ده 7؟ يبقى اللاين ده بلس اللاين ده بكام؟ ب7. كده جبنا التو سايدز اللي احنا مش عارفينهم، واحنا كده عارفين ده ب4 خلاص، وده ب7 اصلا. تعالوا نعيدها تاني من الأول. هنقول اللاين ده ب4 كتبنا ال4، اللاين ده ب7 كتبنا ال7. طيب اللاين ده بلس اللاين ده قد اللاين مين؟ ده اللي هو ب7. طيب واللاين ده واللاين ده ب4، هنعمل لهم كلهم بلس يبقى equal 22. يلا بينا نشوف السؤال. طيب هنيجي نحل السؤال ده. معانا التراكمي ABCD is a parallelogram. angle A و angle B الريشيو ما بينهم 1 to 2. لو رسمت parallelogram كده قدامي ABCD measure of angle A و measure of angle B الريشيو ما بينهم 1 to 2. احنا كنا قايلين في الباراليلوجرام ده sum او دول interior angle، السم بتاع الانتيريور angle بكام؟ ب 180. يبقى الريشيو ما بين الانجل A to angle B والسم بتاعهم ريشيو ما بينهم 1 to 2، والسم 3. تحت ال 3 كام بقى؟ 180. خلاص، هنجيب التو انجلز دول. 1 times 180 divide 3. 1 times 180 divide 3 equal 60. هجيب انجل B ازاي؟ 2 times 180 divide 3 equal 120 degree. يبقى طلعت لي انجل A ب 60 وانجل B ب 120. هو عايز انجل B يبقى 120. تعالوا نشوف في ايه تراكمي تاني. لسه في نفس الإكزام، في إكزام جيزة 2. سؤال number 5. In the triangle ABC if angle A و B complementary. يعني ايه complementary؟ their sum equal 90. then the angle C equal what؟ لو أنا عندي triangle فيه angle A و B و C، angle A و C
angle A و B complementary يعني البلس بتاعهم يعني angle A plus angle B بكام؟ ب 90 يبقى الثيرد angle بكام؟ 180 minus ال 90 يبقى equal 90 degree. وبكده نكون خلصنا التراكمي اللي موجود في exam 2. دلوقتي هنحل التراكمي اللي موجود في exam 3 Alexandria. سؤال number 2 تراكمي. تعالوا نحله. The measure of the angle complement of the angle 60. احنا قلنا ال complementary their sum equal كام؟ 90. بنعمل minus من 90 والانجل 60 يبقى ال complementary بتاعتها 90 minus ال 60 equal 30. سؤال number 4. The square whose area equal 100. Find its diagonal. عايز الدياجونال. طيب بالراحة. area of a square equal what؟ side times side. لو أنا مديك الاريا وعايزة السايد يبقى بنعمل الاريا روت. يبقى السايد equal روت الاريا. يبقى السايد equal روت الايه؟ الاريا. روت 100 equal 10 سنتيمتر. ده اللانس بتاع مين؟ السايد. طيب احنا عندنا سكوير صح كده؟ السايد بتاعه equal كام؟ 10 10 10 10. Find the length of its diagonal. عايز اللانس بتاع الدياجونال يعني عايز اللانس بتاع اللاين ده. طيب هو احنا مش عارفين ان دوت right angle من بايثاغورس يبقى هنجيب الهايبوتنس ازاي؟ روت 10 باور 2 plus 10 باور 2. الرول بتاع بايثاغورس هيطلع الانسر 10 روت 2. يلا نحل اللي بعده. السؤال التراكمي اللي بعده سؤال number 6. The sum of the length of any two sides in the triangle. كنا أخدينه رول في middle 2 إن البلس بتاع أي two sides بيبقى إيه؟ greater than the third side. greater than إيه؟ the third side. يلا نشوف الإكزام اللي بعده. هنحل التراكمي اللي في exam number 4. سؤال number 2. The number of axes of symmetry of circle. لو رسمنا السيركل وجينا نرسم ال axis of symmetry فيبقى infinite number of axis of symmetry. طب لو السكالين triangle فيه كام؟ 0 والباراليلوجرام برضو 0. السكوير ليه 4. الريكتانجل ليه 2. الرومبوس ليه 2. الايكويلاترال triangle ليه 3. الايسوسيلس triangle 1 والايسوسيلس ترابيزيوم برضو ب1. يلا نشوف السؤال اللي طيب exam 5 ما كانش فيه تراكمي. هنحل مع بعض التراكمي اللي في exam 6. The surface area of square equal 25. Find the diagonal. نفس السؤال هنقول السايد equal root الاريا. السايد equal root الايه؟ الاريا. يبقى root 25 equal 5 سنتيمتر. واحنا قلنا السكوير طالما ده 5 وده 5 يبقى الدياجونال equal كام؟ root 5 باور 2 plus 5 باور 2 هتطلع 5 root 2. لسه في نفس الإكزام exam 6. In the triangle ABC if AC power 2 greater than AB power 2 plus BC power 2. الجملة دي معناها بيقول لي إيه؟ إن السايد ده باور 2 أكبر من التو سايدز دول باور 2. معناها إن السايد الأنجل اللي قصاد اللاين ده مالها obtuse اللي هي مين الحرف اللي ناقص B. يبقى أنجل B مالها obtuse. طبعا أي triangle ما فيهوش غير أنجل واحدة بتبقى obtuse يبقى أنجل B مالها obtuse. تعال نشوف هو بيسأل عن أنجل A C. طالما أنجل B هي اللي obtuse يبقى باقي الأنجل ال A وال C مالهم بيبقوا acute angle triangle. تعال نشوف السؤال اللي بعده. The opposite figure represent a semicircle. Semicircle يعني half circle. الراديوس equal 2. الراديوس equal كام؟ 2. هنا 2 سنتيمتر وهنا 2 سنتيمتر. Find the perimeter of the figure. أول حاجة أنا عندي half circle فانا هجيب احنا عارفين ان احنا السيركل بنجيب لها circumference. هنجيب السيركمفرنس بتاع سيركل كامله ونعمل له ديفايد كام؟ 2. كده جبنا السيركمفرنس بتاع الهاف سيركل بس ده مش البريمتر. لما عاوزه اجيب البريمتر بعمل بلس اي سايدز في السؤال. فين السايدز اللي في السؤال؟ اللاين ده اللي هو بكام؟ ب4. يبقى انا عشان اجيب البريمتر بتاع السيمي سيركل هجيب السيركمفرنس اعمل له ديفايد ايه؟ 2 بلس اي سايد في السؤال. اي سايد فين؟ اللاين ده. تعالوا نحله كده مع بعض بالراحة. هنقول ايه؟ perimeter equal circumference divide 2 plus 4. الcircumference بكام؟ الcircumference اللي هو equal 2 باي r والr بكام؟
ب 2 over 2 plus ال 4 دي يعني 4 باي over 2 plus ال 4 هنعمل divide 2 فتبقى 2 باي plus ال 4 زي ما هي يبقى الأنسر مين 2 باي plus 4 سهلة جدا. هنحل التراكمي اللي في exam 7. The number of axes of symmetry of scalene triangle. scalene triangle بزيرو. scalene triangle بإيه؟ بزيرو. يلا بينا نحل السؤال ده. in the triangle XYZ YZ power 2 plus XZ power 2 less than XY power 2 نفس الجملة اللي قلناها من شوية. السايد ده أكبر باور 2 يبقى angle Z هي أكبر angle يبقى هي obtuse يبقى هي angle إيه؟ obtuse. هو فعلا بيسأل عن angle Z يبقى angle Z obtuse. هنحل التراكمي اللي موجود في exam 8 ونشوف اللي موجود في التراكمي. عندنا سؤال number 3 ده تراكمي. The measure of exterior angle of equilateral triangle لسه شارحينها من شوية. equilateral triangle each angle equal كام؟ 60. exterior اللي بره 180 minus 60 equal 120. يلا نشوف الإكزام. The parallelogram whose diagonal is تعالوا نشوف بس معلش رقم الامتحان ده exam number 9. exam number ايه؟ 9. The parallelogram whose two diagonal are equal in length and perpendicular. لو أنا عندي parallelogram خليت الدياجونال بتاعته equal وكمان perpendicular يقلب يبقى ايه؟ طيب بالراحة مع بعض. احنا كنا قبل كده عارفين parallelogram و right angle بس parallelogram with right angle يقلب يبقى rectangle. طيب مين الشكل اللي عنده الدياجونال بتوعه equal و perpendicular في نفس الوقت؟ السكوير. يبقى الباراليلوجرام with diagonal equal بس يبقى rectangle لكن equal و perpendicular square. لكن parallelogram with diagonal perpendicular بس يبقى rhombus. يبقى هنا الأنسر square. The number of diagonal of the triangle equal what? number of diagonal of triangle فيه كام diagonal equal 0. يبقى لازم نبقى حافظين التراينجل ليه كام diagonal ليه 0. question number 5. the ratio between two adjacent angles supplementary يعني their sum equal 180. الريشيو ما بينهم 1 to 2 و find the measure of the greater angle. أولا الانجل 1 to 2 السم بتاعهم 3. تحت السم بتاعهم لو supplementary هكتب 180 لو complementary كنت هكتب 90. دلوقتي هو عايز أكبر واحدة مش ال1 وال2. مين الأكبر؟ الانجل الريشيو ما بينهم ال2 يبقى هو عايز الانجل دي فهعمل 2 times 180 divide 3 يبقى equal 120. تعالوا معانا مع بعض نحل التراكمي اللي في exam 10. يلا بينا نبدأ ونشوف في سؤال number 2. The triangle AB power 2 greater than BC power 2 plus AC power 2. لسه قايلينها من شوية. السايد ده أكبر من البلس بتاع التو سايدز دول يبقى الأنجل اللي ناقصة هنا دي مالها obtuse. يبقى أنجل C مالها obtuse angle. طيب يعني ايه ريفلكس؟ الريفلكس انجل اللي هي بنعمل ماينس من 360. تعالوا نشوف السؤال number 4. if xy is the axis of symmetry of AB. يعني أنا عندي لاين هنا اسمه AB. اللاين ده اسمه ايه؟ AB. والXY ده ماله؟ ده الأكسس of symmetry. الأكسس of symmetry. تمام؟ of AB. ادي X وادي Y. خلاص then XA و XB بيبقى مالهم equal أي point على الأكسس of symmetry in equidistance from the two end point. لو أنا عندي خط كده وده axis of symmetry أي point عليه لو وصلتها بالتو end point بتبقى equal. بتبقى إيه؟ equal. خلاص يبقى any point on the axis of symmetry in equidistance from the two end point يبقى ال XA equal XB. يلا نشوف سؤال. طيب the surface area of rhombus. عايز ال area of rhombus. طب تعالوا نرسم rhombus A B C D.
الاريا of rhombus equal half times D1 times D2. ده D وده D، مش مهم مين D1 ومين D2، المهم اسمه ايه؟ AC و BD، يبقى half times AC times BD. يبقى مين الإجابة الصح؟ AC و BD، يبقى هو ده. تمام كده. يلا نشوف الإكزام اللي بعده. طيب إكزام 11 ما كانش فيه تراكمي، تعالوا نشوف إكزام 12. if the length of the two sides of isosceles triangle، لو أنا عندي isosceles triangle اللينث بتاعته 2 و 5، then the third side، الثيرد side هما 2 و 5. الثيرد side دايما بيبقى قد البيج على طول، قد البيج ايه؟ على طول. خلاص كده. يلا بينا نشوف اللي بعده. لسه في نفس الإكزام. The surface area of a square is equal the square of the length of the diagonal divided by the surface area of a square اللي هي side times side equal السكوير اللي اللينس بتاعه عبارة عن ايه؟ الاريا بتاعته عبارة عن ايه؟ ال 2 diagonal divide by ايه؟ by 2. ليه؟ لأن هي مش half times d1 times d2، يعني هي مين؟ time ال 2 diagonal ال length of the diagonal divided by exam 13 ما فيهوش غير سؤال واحد اللي هو ال complementary angle of 65، فأنا هعمل minus من ال 90 فتطلع 25. هنشوف اللي بعده exam 14. exam 14 فيه سؤال number 2. سؤال number 2 بيقول لي if angle B equal 80، يبقى reflex angle equal كام؟ the reflex angle of B. reflex angle بنعمل minus من 360، فهنقول 360 minus ال 80 هتبقى equal 280، يبقى الرeflex بنعمل minus من 300. سؤال تراكمي تاني في الإكزام دوت، يلا بينا نشوفه. الباراليلوجرام، التو دياجونال بتاعت الباراليلوجرام مالها؟ ما فيهاش أي ميزة بتميزها غير إن هما bisect each other، بيخبطوا في بعض بس، يبقى مالهم bisect each other. The triangle whose sides 2 و x plus 2 and 5 become isosceles triangle. احنا قلنا عشان يبقى عندي السايدز بتاعت الايسوسيلس تراينجل، لو واحد ب 2 و 5 يبقى اكيد الثيرد كام؟ 5، فيبقى ده مش ده ب 5 وده ب 2. الايسوسيلس يبقى التالت ده اكيد يا 2 يا 5، واحنا قلنا دايما التالت قد الكبير، يبقى ده ب 5، يبقى x plus 2 equal كام؟ 5 plus 2 تروح هناك minus 2، يبقى ال x equal 3. تعالوا نشوف مع بعض التراكمي اللي في exam 15. if the perimeter of a square equal 16، البريمتر لو انا عايزه اجيب السايد هقول perimeter divide 4، 16 divide 4 equal 4، يبقى السايد ب 4. انا عايزه مين؟ الاريا. هي الاريا equal side times ايه؟ side، يبقى equal 4 times ال 4 equal 16. سهله جدا. طيب معانا السؤال التراكمي ده the measure of the angle of regular hexagon. أولا الهكساجون عنده كام سايد؟ 6. تعالوا نراجعهم مع بعض. البنتاجون كام؟ 7. الهكساجون 6. بنت هكس هبت، الهبتة سوري بنتاجون 5. البنتاجون كام؟ 5. بنتاجون هكساجون 6. بنت هكس هبت اوكت، خلينا نحفظهم كده، بنت هكس هبت اوكت 5 6 7 8. ممكن تنقلهم عندك في اي مكان. البنتاجون 5، الهكساجون 6، الهبتاجون 7، اوكتاجون 8. يبقى الريجولار هكساجون عنده 6 سايد. ازاي بنجيب الانجل؟ the measure of the angle، الانجل الواحدة في الهكساجون، الرول دوت لكل الأسئلة. الانجل equal كام الواحدة؟ n minus 2 times 180 divide n اللي هي number of sides، يبقى هنا 6 minus 2 times 180 divide 6. هعملها على الكالكوليتر هيديني 120. السؤال سهل، يبقى n minus 2 times 180 divide n، ده الرول بتاع مين؟ ال H angle of hexagon أو أي polygon إحنا عايزين نجيبه. يلا نشوف exam تاني. تعالوا نشوف exam number 16. exam number 16 فيه تراكمي. تعالوا نشوف هنحلهم ازاي. يلا بينا نبدأ.
the quadrilateral whose diagonal. كلمة quadrilateral بتتقال على أي شكل عنده four sides. the quadrilateral whose diagonals are equal and perpendicular. كنا قلناه في أول الفيديو. مين الشكل اللي عنده الدياجونال بتاعته equal و perpendicular في نفس الوقت؟ السكوير. أمال مين اللي التو diagonal بتوعه equal بس؟ الريكتانجل. التو diagonal بتوعه perpendicular بس؟ الرhombus. If the length of the two sides of the triangle 2 و 5 then the length of the third side. لو أنا عايزة أعرف ال third side لو كان التراينجل isosceles يبقى third side ب 5 على طول. لكن في العموم الرول بتاعي بيقول إيه؟ بيقول إن third side الثيرد اكتب الرول ده عندك. الثيرد side بيبقى ما بين الديفرنت بتاع التو sides الموجودين والسم بتاعهم. خلاص 5 و 2 الماينس بتاعهم ب 3 والسم بتاعهم ب 7. طبعا open و open يبقى third side between مين ومين between 3 و 7 والاتنين open. تمام ده على طول open. يبقى على طول third side between الديفرنت والسم والاتنين. تعالوا نشوف exam number 17. The measure of exterior angle of equilateral triangle حليناه 100 مرة 120. برضو السؤال ده شفناه. the length of the two sides of isosceles triangle. isosceles ايه triangle two sides 2 5 يبقى third side أكيد قد ده 5 سنتيمتر. لسه حالين السؤال ده برضو من شوية. لو الاريا عايزة الاريا بتاعت سكوير لو البريمتر ب 16. لو البريمتر ب 16 يبقى السايد equal perimeter divide 4 يبقى السايد بكام؟ السايد ب 16 divide 4 equal 4. السايد ب 4 يبقى الاريا 4 times 4 equal 16. يلا نشوف الإجزام. تعالوا نشوف exam number 18. The sum of the interior angle of the triangle. أي triangle السم بتاع الانجل بتاعه بكام؟ ب 180. كمان ده سؤال يعتبر تراكمي. Find the length of AB. The side opposite to the angle 30 in the right angle triangle equal half مين؟ half الhypotenuse. مش ده 5 ده الhypotenuse. السايد اللي opposite to the angle 30 equal half الhypotenuse وده الhypotenuse يبقى ده ب 5 سنتيمتر. The measure of interior angle of hexagon. احنا قلناها من شوية. الهكسجون عنده 6 side والرول بتاع الانجل n minus 2 times 180 divide ايه ال n وال n بكام؟ ب 6 هنحلها هتطلع لي 120. خلاص كده وكده نكون خلصنا التراكمي للإكزام ده. تعالوا نشوف اللي بعده. يلا بينا الإكزام اللي بعده ده exam number 19. exam number 19 سؤال number 2. the perimeter of a square whose surface area equal 100. احنا قلنا ايه اللي بيفك الاريا؟ الروت. يبقى روت ال 100 ب 10. السايد ب 10. انا عايزه البريمتر يبقى 10 times 4 equal 40. تمام. يلا بينا نحل السؤال ده برضو تراكمي. find the length of AC. اولا دي الانجل دي 90 ودي 60 يبقى دي كام؟ 30. مش السايد ده opposite to the angle 30 يبقى equal half الهايبوتنس. مين الهايبوتنس؟ السايد اللي opposite to the right angle. مش اللاين ده ب 8 يبقى ده بكام؟ ده ب 4 سنتيمتر. يلا نشوف سؤال. آخر سؤال في التشايزز برضو تراكمي. if the numbers 3 و 7 و L are sides of triangle يبقى third side can be ايه؟ هو احنا قلنا لو قلت isosceles كان ب 7 كنت هقول 7 على طول. طيب احنا قلنا third side بنجيبه ازاي؟ قلنا ما بين الديفرنس بتاعهم والسم صح ولا لا؟ 7 minus 3 equal 4. البلس بتاعهم ب 10. أي رقم عندك ما بين ال 4 وال 10 هيبقى صح بس ال 4 ما ينفعش تاخده عشان open ولا ال 10 علشان open. مين الرقم الوحيد اللي ما بين ال 4 وال 10؟ هو ال 7. The number of diagonal of hexagon equal كام؟ عايزين نعرف الدياجونال بتاعة الهكساجون عددهم كام؟ diagonal. ليه قانون طبعا مش بنجيبه كده. تعالوا نقول مع بعض الرول. الرول equal A equal N times N minus hexagon عنده كام؟ ال N بتاعته بكام؟ 6 يبقى 6 minus 3 divide 2. 6 equal 6 minus 3 6 minus 3 equal 3 divide 2. 6 times 3 equal 18 equal 18 divide 2 equal 9. يبقى ده الرول بتاع number
of diagonal n times n minus 3 divide L2. طيب تعالوا نشوف سؤال number 4. If the measure of the two angles of the triangle 70 40 70 plus 40 equal 110 يبقى الثird angle بكام؟ 70. كده في two angles equal. ده معناه ايه؟ طالما في two angles equal يبقى في كمان two sides equal. يبقى التراينجل ده نوعه ايه؟ isosceles triangle صح؟ هنا بقى بيسألني في كام axis of symmetry. احنا فاكرين اخدنا ان الاكسس الايسوسيلس تراينجل ليه axis of symmetry واحد. الاكسس of symmetry التراينجل الايسوسيلس ليه كام axis of symmetry؟ ملوش غير one axis of symmetry. يبقى هو ليه بيجيبه بطريقة غير مباشرة السؤال علشان احنا نفكر فيه ونشوف هنحله ازاي. نقولها تاني من الأول. نقول تاني من الأول. The measure عندي triangle عنده angle 70 وعنده angle 40 يبقى third angle 70. طالما في two angles equal يبقى التراينجل ده ماله isosceles triangle. طيب هو ايه isosceles triangle ماله؟ ملوش غير one axis of symmetry صح ولا لا؟ isosceles triangle ملوش غير one axis of symmetry. يبقى التراينجل اللي عنده angle 70 و angle 40 يبقى عنده كام axis of symmetry؟ 1. ما كنتش هعرفها غير لما جبت الثيرد انجل وقارنت ما بين الانجلز لقيت ان في تو انجلز قد بعض يبقى التراينجل ده ايسوسيلز والايسوسيلز عنده one axis of symmetry. سؤال تراكمي تاني في الامتحان ده بيقول لي لو عندي two sides of triangle 3 و 5 الثيرد سايد ممكن يكون ايه؟ اولا لو ايسوسيلز هيبقى ب 5 على طول من غير ما افكر. لكن لو انا عايزه اشوفه ممكن يكون مين فيهم هعمل لهم احنا قلنا ما بين الديفرنس والسم. 5 minus 2 equal 3 5 plus 2 equal 7 أي رقم ما بين ال 3 وال 7 هيبقى صح. بس ال 3 لأ وال 7 لأ لأنهم open. ال 2 طبعا لأ لأنها أصغر وال 3 لأ. ال 1 كمان لأ. يبقى هي ال 4. تعالوا نشوف التراكمي لإكزام. السؤال ده في إكزام 20 هو ما يعتبرش تراكمي قوي لأن هو سؤال وعليه بروف. بس انا هحله لانه معتمد على التراكمي. بيقول لي عايز اللانس بتاع الاي سي. كنا احنا عارفين ان السايد اللي قصاد الانجل 30 equal half الهايبوتنس. بس هنا انا هعرف ايه وانا ما عنديش سايدز. هقول since ان اي بي سي طبعا انتوا تكتبوا الكلام ده بالبروف. هنقول since اي بي سي is right angle at C so measure of angle A equal 180 minus 60 plus 90 فتطلع angle A ب 30. خلاص بعدين هنقول BC the side opposite to the angle 30 equal half the hypotenuse equal 3 centimeter. Using Pythagoras find AC. يبقى هنجيب ال AC using A Pythagoras equal كام؟ 6 power 2 minus 3 power 2 ونجيبه. تمام. هنشوف exam number 21. أول سؤال تراكمي. The length of the side opposite to the angle 30 لسه قايلينها. السايد اللي opposite to the angle 30 في الرايت angle triangle ماله equal half الهايبوتنس. طب لو قال لي الهايبوتنس equal ايه بالنسبة للسايد اللي opposite to angle 30 الهايبوتنس equal twice. يعني ايه الكلام ده؟ لو انا قلت لك الانجل دي ب 30 والسايد ده ب 2 طلبت منك الهايبوتنس فانت هتقول لي الهايبوتنس السايد اللي قصاد الانجل 30 ده equal half الهايبوتنس. طب ده ب 2 يبقى ده بكام؟ 4. يبقى الهايبوتنس equal twice the side opposite to the angle 30. طيب تعالوا نشوف سؤال number 3. If the diagonal of a square equal 10 find area. find ايه؟ الدياجونال بتاع السكوير equal كام؟ 10. طيب هما التو sides دول equal صح؟ علشان ده square. تعالوا نشوف هنجيبه. If the length of the diagonal ب 10 find ايه؟ find the area. هي الاريا باستعمال الدياجونال equal ايه؟ half times d times d. يبقى half times 10 times 10 equal 50. يلا بينا نحل سؤال number 5 برضو تراكمي. The image of the point 3 و negative 2 by reflection in x-axis. الرeflection in x-axis بيغير الساين بتاعة الواي. بيغير الساين بتاعة الواي. فهيبقى الانسر الاكس زي ما هي الاكس بكام؟ ب 3 والنيجاتيف 2 تبقى 2. تمام. بس كده. تعالوا نشوف الاكزام اللي وراه. exam 22. أول سؤال في الترايز. the measure of exterior angle of equilateral triangle equal 120 واخدناها قبل كده. يلا بينا نشوف اللي بعده. length of the side opposite to the angle 30 ماله equal half the hypotenuse. equal half ايه؟
the hypotenuse. طيب لو أنا عندي سؤال number 5، سؤال number 5 بيقول إيه؟ isosceles triangle عندي side ب 3 و 7. قلنا طالما isosceles يبقى التالت قد الكبير يبقى ب 7. تعالوا نشوف بقى التراكمي في الإكزام اللي خلاص التراكمي كله بدأ يتعاد. the area of square whose perimeter، ده البريمتر، هنعمل للبريمتر divide 4 عشان نجيب السايد، والاريا يبقى side times side 4 times 4 equal 16 if the length of the two sides of isosceles triangle 3 و 7. قلنا طالما isosceles triangle يبقى third side قد تعالوا برضو السؤال ده تراكمي number 3 بيقول لي مين في الريليشن ديت صح. طب بالراحة كده، احنا مبدئيا عارفين ان لو هو ده ده الهايبوتنس يعني ايه؟ يعني z باور 2 equal x باور 2 plus y باور 2. لو لقيتها يبقى تمام، لا طبعا مش موجودة. طيب يبقى كده ممكن يكون في حاجة تانية، مش دي كاتب 60 ودي 90، يبقى اكيد قصده ان انا هستعمل ال 30. احنا قايلين السايد اللي opposite to the angle 30 اللي هو الاكس ماله equal half الهايبوتنس، يبقى equal half z. يبقى هي دي الريليشن اللي صح، ان الاكس equal half الزد. هل هي موجودة؟ في حد يقول لي لا مش موجودة. طب بصوا الجملة دي، لو أنا وديت ال 2 الناحية التانية فهتبقى 2x equal 1z وال 1 ما بيتكتبش، يبقى 2x equal z. ما هي 2 من ال x twice النمبر ده equal z فعلا، يبقى هي الريليشن دي الصح. exam number 24. exam number 24 هنشوف سؤال number 3. ABC is a triangle. AB equal ال AC. تعالوا نرسم triangle ال A وال B وال C. AB equal AC وانجل B equal 30، يبقى دي كمان 30، يبقى انجل A بكام؟ انجل A equal 180 minus 30 plus 30 يبقى equal 120 degree. The number of axes of symmetry of isosceles triangle. Isosceles triangle ليه كام line of symmetry؟ one line of. تعالوا نشوف برضو السؤال ده تراكمي. ABC is a triangle right angle في B. لازم ارسم قدامي right angle في مين؟ في B. D is a midpoint of AC. D midpoint of AC. خلاص ال AC بعدين ال BD equal 5. فاكرين اللاين اللي بيترسم من midpoint وللvertex right angle يبقى اسمه ايه؟ median، وكان equal half the hypotenuse. The median drawn from the right angle equal half the hypotenuse. لو انا عندي right angle طلع منها خط half بيقسم ده نصين يبقى ده median equal half الhypotenuse. ال BD ده 5 يبقى الhypotenuse ال AC بكام؟ ب 10 سنتي. تعالوا نشوف أسئلة في exam number 25. أول سؤال تراكمي if A equal B. نركز مع بعض، يعني two sides دول قد بعض أو two angles، هما angles يبقى two angles دول قد بعض and they are complementary. complementary يعني السم بتاعهم ب 90. تمام. في ايه معلومة تانية، أنا بقولك إن هما قد بعض، يبقى 90 divide 2 يبقى كل angle منهم بكام؟ ب 45. The sum of the interior angle of quadrilateral. السم بتاع الانجل of quadrilateral، أولا السم لو احنا عايزينه بتاع أي quadrilateral equal n minus 2 times 180. ده الرول اللي بيجيب ايه؟ السم بتاع الانجل of triangle، لكن each angle بنعمل divide n زي ما عملنا من شوية. لو أنا عايزة أعرف كل angle بكام، كل angle بكام بقول n minus 2 times 180 divide n. ده لو عايزة أعرف ايه؟ each angle. لكن السم بستعمل الرول ده، فهتبقى الكوادريلاترال عنده 4 sides، فهتبقى 4 minus 2 times 180 فتبقى 300. لسه حالين السؤال ده مع بعض من شوية وكانت الريليشن اللي صح 2x equal ازاي. نشوف مع بعض exam number 26. number 2 حليناها قبل كده the measure of exterior angle of equilateral triangle equal 120. وسؤال number 4 لو عندي side 3 و 7 والثيرد side. لو كان isosceles كنت هقول 7 من غير ما افكر، طالما هنا ده مش isosceles يبقى لازم افكر حتى لو طلعت لي الاجابه 7 وانا عارفها وحافظها. ليه؟ لان احنا قلنا الثيرد side هيبقى ما بين البلس والماينس بتاع التو نمبرز دول، يبقى ما بين الفور والتن. بس ما ينفعش اقول 4 وما ينفعش 10 عشان هما فين الرقم الوحيد اللي ما بين الفور والتن؟ هو
7. تعالوا نحل سؤال number 6. The image of the point 3 و negative 2 by reflection in the origin point. ال origin point بتغير الاتنين، بتخليهم negative x و negative y، يبقى 3 تبقى negative 3 و negative 2 تبقى 2، يبقى negative 3 و 2. السؤال ده كمان تراكمي، عايز الانجل x plus. طيب يلا بينا، لو احنا قلنا ان الانجل ديت 120، يبقى البلس بتاع الانجل دي والانجل دي مع بعض بكام؟ الانجل دي ب 120 يبقى 180 minus 120 ب 60، يبقى الانجل دي بقية الواي بلس بقية الاكس الاتنين دول على بعض بكام؟ 60. طيب هو مش ده straight line وده كمان straight line، يعني straight line ده بلس straight line ده بكام؟ ب 360. يعني المفروض الاتنين دول والاتنين دول على بعض ب 360، وانا عارفة ان الاتنين دول على بعض ب 60، يبقى 360 minus 60 equal 300، وده كمان تراكم. تعالوا نشوف exam number 27 التراكمي اللي فيه. أول سؤال حليناه 100 مرة. لو ده البريمتر يبقى هنعمل للبريمتر divide 4، 16 divide 4 equal 4، يبقى الاريا 4 times 4 equal 16. يلا نشوف تراكمي. أرايت سؤال number 4 تراكمي. أرايت circular cylinder its height equal the length of the radius. الهايت بتاعه equal الراديوس. Then the volume equal. أولا الفوليوم of cylinder equal ايه؟ equal area of base times الهايت. area of base وهي الاريا بتاعت circle، area of circle equal كام؟ باي r power 2 times الهايت، والهايت قلنا equal الراديوس، هيبقى كده ايه؟ باي r power 3، لان باي و r power 2 و r باي r power 3. السؤال ده احنا لسه حالينه ومجاوبين عليه ب3. وبكده نكون خلصنا كل التراكمي في امتحانات في الجومتري. 27 امتحان في كتاب المعاصر لسنة 2020 خلصنا حل كل أسئلة التراكمي. استنوا فيديو التراكمي الألجبرا ل27 امتحان الجبرا، وما تنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب. باي.